السلام عليكم ورحمة الله متابعين قناة هاني أم يحيى، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. كي دايرين مع شهرنا الفضيل شهر رمضان؟ كي دايرين مع صيامكم؟ واش غاديين مزيان؟ كاين شي تراويح، كاين شي صلاة، كاين شي قراءة القرآن الكريم، كاين شي شهيوات. كنتمنى تكونوا بخير يا رب، وكنتمناو ربي نكملوا هاد الايام على خير وبخير ونزيدوا نجتهدوا اكثر. علاش لا؟ كما كتعرفوا 15 يوم دازت بسرعة البرق، للاسف غادية بواحد السرعة هائلة. رمضان كان شحال هادي كيبان لينا طويل، داك 30 يوم طويلة كدوز، ولكن للاسف هاد 15 يوم دازت وكانها يومين دغيا دازت. ما كنسخاوش برمضان والله، ولكن حاولت ندير هاد اللقطات ديال الفيديو. كنت كنصايب هنايا سلو، قلت علاش لا ما نشاركش معكم بعض اللقطات ونتكلموا ندردشوا، علاش لا. ومن خلال هذا الفيديو يكونوا بعض الارشادات والنصائح ليا انا اولا ولكم حتى نتوما. علاش لا هاد الايام الجاية ان شاء الله اللي بقات في رمضان نجتهدوا اكثر، خصوصا العشر ايام الاخيرة نجتهدوا نصليو اكثر، نديروا قيام الليل. علاش لا نصليو ركعات، نفيقوا في السحور، راه السحور فيه بركة. الاغلبية ديال الناس كنشوف انهم كينعسوا جوج ثلاثة صافي كينعسوا، ما تيوليوش يفيقوا لا للسحور لا صلاة الفجر. للاسف راه رمضان البركة اللي فيه هي في السحور وفي صلاة الفجر، ما تحاولوا ما تفوتوهاش، ما بقى والو، ايام قليله ويسالي شهر رمضان. علاش ما نغتنموهاش؟ علاش لا يا ربي؟ نصليو ونديروا قيام الليل كما قلت لكم، نبعدوا من التلفازه، نبعدوا من الفتن، نبعدوا من الفيديوهات اللي غادي تلاهينا. كل شيء كيكون بعد رمضان، كل شيء كاين. راه كاع داك هادشي اللي عاجبكم، مثلا في الافلام والمسلسلات، الكوميديا، البرامج، حتى البرامج كاينين بزاف، ولكن علاش لا؟ راه كاين اليوتيوب وكاين التليفون وكاين الويفي وكاين كل شيء من بعد رمضان. حاولوا تحيدوا كاع الفتن اللي فاتناكم في هذا رمضان. الشهيوات نديروا على قد الحال، ما تكثروش، ماشي ضروري الطبلة تكون مزوقه نيت نيت. والله يهدينا، ونتمناو يا ربي نخدموا اكثر اكثر ونجتهدوا اكثر، انا اولا وانتم كذلك. وكنقول لكم قبل ما يجي العيد، عيد مبارك سعيد، وكنتمنى الايام القادمة تكون افضل وافضل. اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب، اللهم تقبل منا شهر رمضان، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا غفار يا رحيم يا جبار يا رب العالمين.